نهضر مع وحده، راني نهضر عادي normal، والله نهضر مع وحده، قلت لي والله ما عندكش كواغط ما نخرج معاك. انا الاول قلت لها باللي نهضر معاها، قالت لي oui، قالت لي زعما mon style ومنا نانينا beau gosse et tout نانينا. نهضروا، قالت لي est-ce que عندك كواغط؟ انا شا قلت لها؟ ما عنديش، قلت لها ما عنديش كواغط. قلت لي je suis désolé, je sors pas avec toi maintenant نانينا. قلت لي moi j'aime pas les blédards, j'aime pas quelqu'un sans papiers نانينا. قلت لها علاش؟ قلت لها بيسقسيك فهميني زعما c'est quoi le problème، زعما علاش ما تبغيش تخرجي مع واحد blédard؟ انا بروحي نكره كلمة تاع blédard، vrai vrai تدخل في عقلي، على بالك ما ناكسبتيهاش. قلت لها علاش تبغي ما تبغوش تتزوج مع واحد؟ قالت لي non، على جال les papiers و projet ومنا. قلت له بالك سيد sérieux، بالك سيد amoureux de toi وتروحوا بعيد وتتزوجي بيه وديروا ولاد ويقعدوا معاك à vie. قالت لي non، c'est 2% كيما هكا باش يكملوها. اما شو قالت لي؟ قالت لي ما عندكش كواغط، قالت لي نقعدوا غير هكا نخرجوا مع بعضنا بعض، قالت لي oublie زعما باش نتزوجوا ونروح الله ميري. لا نقول لك جبتها، قلت انا عندي كواغط كيما نيتك هيك استغل هيا. قالت لي c'est bon، قالت لي اي وليد نهضروا jusqu'à maintenant، نهضروا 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 نهضروا. من بعد قلت على بالك اي غير تمتم دورتها، قلت لها الكارطه راهي تكمل لي، la carte séjour راهي تكمل لي تما. قلت لها لازم لي شغل، درت لها قالب، قلت لها obligatoire لازم لي وحده française غير تسني لي زعما باللي هذه راني معاه. قلت لي والله ما نسني لك. قلت لها بارك الله فيك، استغفر الله. هي ما كانش منها. وما كايناش منها هذه، ما كايناش. لا لا، غير تيستيها، لازم تيستي صاحبي. ودي مازالك ما يعطيش مازالك. خلينا معاها. لا مازال غير معنا. لا وجبت لها على les blédards، كومباريتها بين les blédards وبلي les jeunes اللي grandis ici en France. قلت لها كاين واحد الصوالح ولاد فرنسا يديروهم احنا ما نديروهمش، حشومه حنايا. قلت احنا قادر نديروا عفسه ماشي شابه، تقول لك يقول لك عندك blédard شادر. قلت لها ما شفتوش نتوما خوتكم بني عمكم ولاد فرنسا اللي كابرين هنا، ما شفتوش يديروا؟ قلت لها يديروا واحد الصوالح حنايا impossible نديروهم هنا في البلاد. حنا هذا نعيطوا له واحد قهوي، واحد vraiment قليطي. انا والله نهضر مع وحده، نهضر عادي.